توم توم طلالاي توم طلالاي طلالاي توم طلالاي. الو. ممكن نتعرف؟ لا. ماشي اسف. توم توم طلالاي توم طلالاي طلالاي توم طلالاي توم. الو. طيب الان ممكن نتعرف؟ لا. يعني ما بعرف ليش عم تتهربي مني يا مريم، والله اني حبيتك من اول ما سمعت. يا ابن الحلال انا ولد. عادي ما بتفرق اي شيء، والله اي شيء بزبط معي. طلع شكله مثل المرة المطلقة. بس جد اسمع ملام ملام. نعم مش بدك انت كيف بدك تنام من هذا الاتجاه؟ يو لك لك لك، شفت ظل اسود طويل كان واقف من هذا الاتجاه، ايه وراسه مثل الزنجاب، ايه وكان معه هيك زيت اطفال. لك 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 كيف بدك تنام من هذا الاتجاه كمان؟ شفت ابو بريس كبير كان واقف على هذا الحيط هون. افتح الباب يا خرا، افتح الباب يا خرا، افتح الباب، افتح الباب، والله عم بمزح معه، والله العظيم عم بمزح، والله العظيم.